ونجا. نتصور انا. حيد نمشيو الحطه، حيد. تقول لي، قول لي الدريات اش داروا عليك على البيكالا؟ الدريات اش داروا لك على البيكالا؟ هو ضربوا البيكالا. ويلي. ولا انا نركب اللور، انا نركب اللور. ضربوا على البيكالا، ولات عندك قيمة ولا لا؟ والله. ها؟ لا، واش دار لك الحساب بنادم ولا ما دارش لك حساب؟ ها بنادم دار بحسابك. واش دابا الدريات، عاودي على الدريات، مالهم ملي شافوا البيكالا الجديده؟ واحدة طارت اللور، قلت لي خدم المزيكا. طلعت لك البيكالا وقالت تخدم مزيكا. قلت لها أنا عندي العدوى، عندي كاس العدوى. اش درتي اليوم؟ ضربوا، قلت لهم لعبوا حجره ولا قلم قص. حجره وقام مقص، واللي ربحات فيهم؟ مشيو. تركب. ضربتي بها دوره. اسامة بالسلامه. واش دابا الدريات، عاودي على الدريات، مالهم ملي شافوا البيكالا الجديده؟ واحدة طارت اللور، قلت لي خدم المزيكا. كنان، اسامة غادي غدا مسافر، غتوحش. انت غادي الطاليان صاحبي، فين غادي كاين؟ الأم. عن عمو. وبوسو، قول لي تهلا عشيري في راسك، رد البال راسك. ولا بحال ولاد اختي كيبوسوا لي على راسي. ولا تهلا في راسك. يمكن غنجيب لك شي مفاجاة عاوتاني من الطاليان. طلع على شي ثاني قد طلع على شي وزير عليه، قول لي راك عشيري صافي، قول لي راك عشيري، راك عزيز عليا. غتوحشني، ها غنجيب لك شي مفاجاة مفاجاة صافي. لا. يمكن ما ديرش القباحه وما تبقاش تخسر الهضرة وتمشي للمدرسه. ما نمشيش المدرسة. كلمة كيمشي ديال كينعس. لا. ولا خصك تمشي تقرا صح. قول له طريق السلامه، قول له طريق السلامه. لا السلامة. دعي معايا. لا السلامة. دعي معايا. داي معاه، داي معاه. يسلمك، بخير. طلع على شي ثاني قد طلع على شي وزير عليه، قول لي راك عشيري صافي، قول لي راك عشيري، راك عزيز عليا. غتوحشني، ها غنجيب لك شي مفاجاة مفاجاة صافي. لا. يمكن ما ديرش القباحه وما تبقاش تخسر الهضرة وتمشي للمدرسه. ما نمشيش المدرسة. كلمة كيمشي ديال كينعس. لا. ولا خصك تمشي تقرا صح. قول له طريق السلامه، قول له طريق لا السلامه. السلامة. دعي معايا. لا السلامة. دعي معايا. داي معاه، داي معاه. يسلمك، بخير، بخير. زيد. التريسيان مالو، مال التريسيان؟ نسي ما عرفت ما يمشي. وتريسيان مزيان ولا؟ لا، خصنا. ناقص ناقص. ميامي اش كيقولك الدنيا قناعات، شو سبحان الله، شحال وانا نتحرك على الطاليان، وشحال ديال الوقت ضيعت على الطاليان، وشحال ما غنمشيش غامرش بحياتي باش نمشي للطاليان. شو دابا غدا غادي للطاليان وغادي نحل ال projet انا والدري، وكان من الاحلام ديالي ندير محل ديال الحلاقه، ودابا projet نحل انا والدري في الطاليان، عندي افتتاح في الطاليان ومحل غنحلوه في بلاصة زوينه، وغادي للطاليان اللي كنت كنحلم بها، ولا احساس عادي، غا الحاجة الزوينة واللي ما كتملش واللي ديما تبقى تبان زوينة هي تكون قريب من سيدي ربي وتكون مع والديك. اما شو طوموبيله تملها، فيلا تملها، اوروبا تملها، اي حاجة مع الوقت تبدا تجيك عاديه، الفلوس، بروجيات، كلشي. يعني ال message هو في الوقت اللي كتقلبوا على المستقبل ديالكم ما تضيعوش الحاضر ديالكم وما تضيعوش وقت زوين دوزو مع والديكم، حيت باش تقلب على داك المستقبل نهار غتوصل ليه تقدر تلقى والديك كبروا ولا تلقاهم ماتوا ولا تلقى راسك انت الصحة ما بقاتش عندك باش توصل لذاك المستقبل. انت وصلتي ليه ولا عندك مستقبل وما عندكش الصحة باش تمتع بهذاك المستقبل اللي وصلتي ليه، ولا بداك الفلوس اللي وصلتي ليهم، ولا بداك المنصب اللي وصلتي ليه، ولا توصل لذاك المنصب ولا داك المستقبل وتلقى والديك الله يسر ماتوا وما جلستيش معاهم وقت بزاف، حيت في الحاضر تاعك بالك مع المستقبل. الوقت اللي كتقلب فيه على المستقبل عيش الحاضر تاعك، والله يسهل عليكم اجمعين. وكما كنقول لكم ديما النية تكون زوينة وانتم تكونوا زوينين مع الناس. انا النهار اللي تلاقيت مع الدري وشربت معاه قهوة وعرضت عليه جا عندي للدار من وراها، راه ما كنتش عارف راسي غندير معاه projet في الطاليان، ولا غيجي واحد الوقت يولي شريكي، ولا غيجي واحد الوقت يولي صاحبي مزيان. غير جا دوا معايا، يسلم عليا، سلمت عليه، شرب معايا قهوه، شربت معاه قهوه، قال لي عطيني النمره، عطيتو النمره. وشو سبحان الله الوقت اش دارت. والله يسخر ليكم والله يسهل عليكم نتوما، والله يقسم عليكم الله غديوها. طارت معزة هبطت معزه. غتهلاو في الصحيحة وفي الوالدين. مصداقية قال لي امتى تجي؟ قلت لي راه عندي 26 يوم. رمضان اصاحبي، اتصوم اصاحبي. ست المحل 3 يوم 20 يوم عاد نمشي. ما يلقى مع من يتعافر، مع من يضحك، غيبدا يخبط في راسو مع الحيوط. ملوك معقد. ملوك معقد. وفاش كان صغير تعقد ليا على مسمنه كليت عليه. اخر هذيك الشعر. العذاب. شنو هو هذا؟ الله ينعل امك معقد. ملوك معقد. وفاش كان صغير تعقد ليا على مسمنه كليت عليه. اخر هذيك الشعر. العذاب. شنو هو هذا؟ الله ينعل امك. خاصني نمشي للمطار مع 4. هانتوما عاوتاني كيما العاده، غنمشي للفطار عند حميده، نضرب شي عزية، يا ربي تمشي عليا الطياره يا ربي. اخي ركبه مع المصداقيه. المصداقية ما كرهناش نديرو كسيده باش ما نمشيش انا للطاليان. ادخل دم بسير موك دار ايوا. رموك ما تبقى لا طاليان لا مغرب، خذ بعدا في triporteur. يلا كنا كنكونوا غادي للطاليان ناشطين، دابا غاديين وما حاملينش راسنا. قلبي ما عرفتش بشحال يعاود يبيعني. دابا عطاني فيها 100 اورو، 1000 درهم. كيما عليا هبط هبط، تاش غنهبط اصاحبي؟ واش هاد ال forme ديال اللبسه هادي اصاحبي؟ قال لك دابا هلا. كيفاش كتعاملوا مع ال client؟ ها كيفاش كتعاملوا مع ال client؟ مرحبا مرحبا، غتشري غتزد عليك. اش غيجي مع هذا؟ اش غيجي مع هذا؟ هبط غينا، والله ما شريتي. باغي والله ما شريتي. والله ما غنخلص بالتليفون، غنخلص. TPE. يا بالي. عطاني عطاني خاسر هذا، دوز. اقسم بالله لا نهضر معاك بزاف. ودوز TPE. ها فيزا فلوس كغوز اخويا وعبور تا الشركة عندكم فلوس كغوز. جبنا المخلصين بحالو على الماركة، هادشي كي مدير. دابا اش غتعمل معنا؟ خويا وعبور تا الشركة عندكم فلوس كغوز. جبنا المخلصين بحالو على الماركة، هادشي كي مدير. دابا اش غتعمل معنا؟ باش تعمل وتا جوج محلات وبارتمار ومرسيديس. بارتما في دبي يلا. تعامل معاك، تا تعامل معاك. عنده بارتما في المعارف وعنده بارتما هنا. تعامل معانا انت، ملي غنتعاملوا معاك اش خايشي الدراوش ما يقولوا. يا فابور هذيك. لاش حابس المالوك؟ لاش حابس اخويا؟ مال مالو؟ المالوك انا باغي نصايب فلوس دابا. الحمد لله بعد سبحان الله تصحاب الفلوس صباعهم بحال صباعي يا صاحبي، الحمد لله. عنده بقالات ضد عليه. هو عنده الفلوس وصبعانه بحال ديالي. لاحوا ديك التزاريت جاب 5 مليون هاد الصراع هذا، اقسم بالله ديال المشاهده. ميسي. انت كتكون غادي مكسيري من هنا بموطر كتلقى ضوضانه كتروح فيها. معنا في الواجد. موجود هذا. قول لي. الصور راه فيه العدد double XL راه كاين. عطيني حطه كاملة موجوده، يلا عطيني حطه. ماريلي ماريلي. ماغينك. ماري. سبلنتر او سبلنتر غير ماريلي. الموديل. فورمة الكلمة. الموديل فورمة. كيضحك على قال لي الناس. فورمة الكلب غنضرب لهم وجهك مع الحال. كيضحك على الناس وجهك. ملي انا فورمة الكلب هذا فورمة هذا. دابا ترى انت غتعيد بلاصتك. ماريلي ماريلي. ماشي مارياج. تسعفني تسعفني. والله تنسعفك يلا. تسعفني. ماشي داك الشيء باش بلاتي، واخا الوجيه ديالك ما غيعاونناش. معاوني معاون. باش معاونك على الحبس غنديباني واد الوجيه. ها لا دول ماشي ديال وجهك. لا. واو. لونك خراوي انت. لون خاوي ما يجيش معالي. عطية جلو. شي بيض ولا كحل ولا. الحوشه الحوشه الحوشه. شوف دم عندي اخويا. انت اصلا كتبيعو تشري في الحوش هادي دابا انت وزريده. انت وزريده وحبس. انت وزريده وحبس. قال الزريده مبرهج شوف. انت ضربه بريتيش مع ديك التيغوان. قز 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 ولبس شورت، فين تلقى شي محل اصاحبي يعطيك تلبس بهذا الوجه هذا؟ سير اصاحبي تلبس اصاحبي وهنينا. كيفاش كتعاملوا مع ال client ديالكم؟ خويا كي جاتك المعاملة؟ مزيان، هو مزيان. كي جاتك المعاملة اخو؟ اش بغيتي انت؟ ها؟ اش بغيتي؟ تعال لي الكيد غير بلاتي، ما بغاش ياخذ السبغديله بلاتي. فينا غتاخذ هذيك جوردن ولا لا؟ والله يمك تنوحل لك هاد الكيد غير في عندك، واخا تكون صغار منك وكتضبغك. حيد يا ياسر حيد، والله يمك لصق لك هاد الكيد غير في راسك. لا قلاق والله تعطي لامك بهاد الكيد غير. خاف راه بغات حتى الناس قالت سبعة المناتف كنا نحرقوا على قبل الطاليان، ودابا غادي مع الخمسة ويلا غنحسن ويلا كنجمع في الباليزة. ولكن حاجة اللي منشطاني في هاد المشية هو الموزيطة مع الماء. موزيطة اخويا لا هاي. باقا ساعتين على المطار، كوبنهاجن كيحسن لا جبني تحبس الماكينة. المهم واحد القضية، الناس اللي كتعرف تنقز من الكرم بلا ما تخاف من الطيارة. دابا صاحبي عبد الله غداوي معاه، قلت ليه راه ما كنخافش في الطيارة في الجو، قال لي انا ما كنخافش في الجو، قال لي كنت كنقز من كرمه لكرمه وما كنخافش. يعني اللي عنده فوبيا من المرتفعات راه عبد الله كينقص من الكرمة للكرمه. انا والله يمسخك يا الخليط.